اوف اوف يا باخ. تذكرين حبيبتي شكليته شلون كان عندي كرش؟ الناس كلها كانت معجبه بي. اي وشنو قصدك؟ يعني انا خربت جسمك وضعفت كرشك؟ ايش فيك انت؟ اقول لك قبل ما نتزوج بالمنطقة كانوا يسموني فتى الاكراش، وهسه هذا جسو وجعمقه يعيبون على كرشي مع الاسف. اقول لك انت قاعد لي بنص الشارع وتصيح علي، هو غير المدرب كتب لك كورس قال لك امشي عليه، انت نفسك دنيا كتب لك ماعونين تمن بالليل تاكل وتشريب تضرب وياها، انت بس تاكل زلايط، شو اسوي لك؟ ايش بيدي عليك اني؟ كرشي راح وشو بيظل غير الهم على اساس. اوه ابي القبقه بجدره. ختلي روحي. هلا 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 بيهم. شنو بدك يا اخوان؟ لك دنيو كرشه مختفي. لك غبي، مو قلت لك لا تتزوج، كان باقي لك معونية تشريب وتاخذ بناء الاكراش. اضحك هسه. اخوان ما شاء الله عليكم، كروشتكم صاعده. ايش عبالك لعد؟ العفو، هالايام وين قاعد تتمرنون بلا حسد؟ ليلا يم الحاتم. اي حبيبي، اعلمك طريقه؟ اي والله فدوى العين. يوميا تاكل لك جدرين مال برياني بس تكون اكبر من هاي، وياهن بطل بيبسي، okay؟ وتطلع بالشارع راح تقول لي ليش؟ ليش؟ انا اقول لك تروح تدور لك على فاتحة، بس تكون فاتحة معدله، انت تعرف شلون تاكل. عافيكم. لك هاي ايش سوى؟ شنو؟ لك شلون تعطي الكورس؟ اي والله صحيح. لك احنا اخذناه ب 20,000. اي. انت عرفته منو؟ لا. ما عليه زين. منو هذا؟ لك هذا كان من نفوت يقول هي هي اضعاف هي هي. اي والله صدق. بابا بدا يوزعون على جدك تمام. تعال لك وقف، كنت وياك انت بالقصة. تعال معود. ولا الله هذا شنو جعمقه كرشه يجنن. لا والله. طب وجواب انت الرشيقه. ها شكو احترقنا؟ انا ولا احترقنا ماما جوعان. ها شلون بلوى هاي؟ لك شلون عائلة غبرة هاي؟ وين عليكم؟ طب وجواب انت.